انا نولي المواساة parce que انا بديت معاه JSK وبداية. يهضر لي عليك بزاف. à 19 انايا، à 19 وصارت في سطيف. ضرب لي في ماتش، دخل terrain ضرب لي بكف. ضربك انت وضرب من بعد عيط مختار deux. Après هذيك موراي في بليده. انا دخل ضرب لي في terrain، mais هو انا ليا parce que انا كنت صغير ما نعرفش، كنت راح نخرج ب carton rouge، شغل نرفيت تما. علاش قلت لك انا مدربين اللي عندهم شخصية يحبني، بصح ضربني وين لازم. جا دخل terrain، قطع terrain، هو كاع كان في البون وجا ضربني بكف تما. فطنك هذه، فطنك بها. وقعدت نعرف وشنو قيمة مدرب اللي يحب الخدمة ديالو، تما يحب ال joueur ديالو، يحب ال joueur. وكاين des entraîneurs تقول لي دوكا فيلود هو non. 2013. ما عنده حتى علاقه. فيلود مسكين، فيلود من هذو المدربين اللي مساكن، انا نقول. على ميشيل. على ميشيل ما خدمش، سقسي بالك كريم يعرفوا. Non، واحد يكون صريح، فيلود واش تقول له؟ راه مدرب الشبيب فاروق. يعني شبيبة القبائل كبيرة عليه، انا نقول لك. خلاص. انا نقولها لهم، شبيبة القبائل كبيرة كبيره، بصح هما دوك المسؤولين راهم دوكا هما يشوفوا اختيار ديالهم، انا ما ندخلش في هذه. انا قلت لك المدربين اللي انا نحب مدرب. فاروق، انا entraîneur étranger قال لهم في واحد l'équipe sans citer de nom.